عليكم، يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. قربنا خلاص على شهر رمضان الكريم. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. فايه رأيكم النهارده نعمل وصفة سهلة جدا وأساسية جدا في المطبخ بتاعنا، اذا كان فطار او سحور، وبالذات في السحور هو الفول. طبعا كلنا مش شايلين هم الفول ان هو يكون بياخد وقت كتير، فانا جايلكم النهارده بوصفة حلوة جدا. سهل قوي. لو انت نسيتي في اول اليوم كده تقولي ايه ده، انا هعمل فطار سحور النهارده فول، يلا بينا نعمل فول بسرعه. النهارده في نص ساعه هنقدر نعمل فول جامد جدا. ويلا بينا على الطريقه والمكونات. اول حاجه بنجيب مع بعض الفول المدشوش اللي بنعمل بيه الطعميه. خلاص. ده كوبايه كبيره من الفول المدشوش، وانزل عليها بميه سخنه او مغليه بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هنقعها قد ايه؟ هنقعها من ساعة ونص لساعتين، مش اقل من كده. وطبعا بكون غسلاه كويس جدا قبل وضع النقع اللي احنا عملناه دلوقتي. بقى بعد ما خلاص بقى ساعتين بالظبط اهو في الميه، بصوا الكوبايه بقت كوبايتين، الكميه زادت ازاي الضعف. يلا بقى نصفيه. بكون محضره معايا نص كوبايه من العدس، مش منقوع ولا اي حاجه، عايزه تنقعيه برده مش مشكله، بس انا مش نقعاه. نص كوبايه بالكوب المعياري. وبعد كده انزل عليها بمعلقه كبيره من البابريكا، وانزل بعد كده بحوالي من كوبايتين لثلاث كوبايات، المهم ان الكميه كلها تكون متغطيه بالميه كويس. وانزل بعد كده بطماطمايه متقطعه تقطيع عشوائي، وكمان فصين من الثوم. وكل المقدار ده بقى هنشغل عليه النار، اول ما يغلي غلوه نروح موطين عليه بسرعه. شايفين؟ هو ده اللي انا عاوزاه بالظبط. ابدا بقى في المرحله دي اوطي عليه على طول، واسيبه بقى على نار هاديه لحد ما الفول بتاعي يبقى تمام. وزي ما انتم شايفين، بصوا شكله ازاي بقى، بجد يفتح النفس. شكله بجد يجنن. تقدري تاكليه كده عادي من غير ما نفرمه او اي حاجه. بس انا برضه هديله فرمه كده بالهاند بلندر او بالكبه لو عندك، او ممكن في الخلاط، او تاكليه كده زي ما اتفقنا. انا برضو شلت جزء من اللي مش مفروم، وحبيت انفذ الاتنين، اعمل مفروم واعمل من غير ما يكون فرماه ولا اي حاجه. هبدا بقى بالهاند بلندر. هنا بقى بعد ما هرسته او فرمته فرمه بسيطه، بصوا الجمال، والله العظيم ريحته تجنن تجنن، ريحته حلوه قوي قوي قوي. هعمل ايه دلوقتي؟ انا مش هعمل الكميه كلها، هشيل جزء منه وافرزه عادي خالص في اكياس سندوتشات، واروح احطها في الفريزر، وابدا اجهز معاكم الكميه اللي انا عايزاها. هنزل بقى برشه من الكمون، هنتبله مع بعض، ورشه من الفلفل الاسمر، واظبط الملح بتاعه طبعا حسب المقدار اللي انتي بتفضليه، واديله بقى تقليبه كده جميله. وانزل بقى برشه الليمون الممتازه دي، وكمان بقى رشه من زيت الذره اللي يجنن. والله العظيم بقى عندي شويه فول ما حصلوش، زي ما انتوا شايفين اهو كله قدام عينيكم. ما نقعدش بالكام ساعه على النار، هي في نص ساعه بيبقى عندك احلى طبق فول بجد، تحفه ويجنن. وده الجزء التاني اللي انا خليته من غير ما افرمه خالص. ده شكله على فكرة برضو شكله يجنن جدا، عشان لو احنا مكسرين مش عاوزين نفرمه ولا اي حاجة، مفيش اي مشكلة. وقلت انفذه ده بقى بطعم تاني. يلا نعمله بالطحينة. هضيف معلقة من الطحينة، ورشة من الكمون برضو، والمقدار بتاعي من الملح، وكمان فلفل اسود، وابدا اقلبه تقليبة تمام. وانزل برضو عليه كده بعصرة من الليمون القمر دي، ورشه من زيت الذره، واللي بيفضل يحبه بزيت الزيتون برضو بيبقى جامد جدا، وبرضو بيبقى هايل بزيت الحار. وبس خلاص، ده الشكل النهائي. ده اللي بالطحينه، وده اللي بزيت والليمون. بجد شكله يجنن، حلو قوي، سهل جدا، سريع، تقدري تنفذيه بكل سهوله، ولا تاخدي وقت طويل، ولا تبقي شايله الهم خالص. الوصفه دي ممتازه وهايله 100%. والله والله اللي هيعملها بجد هيدعيلي. ولو كملتوا الفيديو معايا للاخر متنسونيش في سبسكرايب. ويا رب اكون قدرت افيدكم، والسلام عليكم.